السلام عليكم. كما تشوفوا معايا هنايا غندير في هاد لا فيديو لي زاسيد اميني بطبيعة الحال الميتابوليز ديالهم، وبالضبط غندير كاتابوليزم دي زاسيد اميني، يعني بتنرسهم كيفاش تيتهضموا لانهم هما ما تيتستوكاوش. سي تري بيان. غندير في هاد لا بارتي اللي في هاد الفيديو غندير جوج ديال الحوايج مهمين في الكاتابوليزم، الا وهما كاينه الديكاربوكسيلاسيون وكاينه الترانزاميناسيون. نتوما نعرفوا واش يعنيو ان شاء الله. دونك قبل ما نبدا ديما في لي ديتاي فخصني نعرف شي حوايج مهمين على لي زاسيد اميني. في الفيديو اللي قبل درت دي باز الى كلاسيفيكاسيون ديالهم، المهم تاو تشوفوه، ولكن هذا الفيديو هذا فغندير فيه الميتابوليز ديالهم وبالضبط الكاتابوليزم. دونك شنو هما المعارف اللي خصنا نعرفو كو راه عندنا دي زاسيد اميني اسونسييل، يعني مهمين. كاينين عندنا 20 اسيد اميني يعني مهمين يعني معروفين هادو، ولكن من بين دوك العشرين كاينين 8 اللي اسونسيال. شنو واش نقصدو باسونسيال و انديسبونسابل؟ اللي نقصدو بها هما دوك لي زاسيد اميني ما تيقادوهمش لو كور ديالنا، يعني ما استطاعتوش يقادهم. دونك منين غنجيبوهم نشروهم مرجان؟ لا، غادي ناكلهم في النوتريمون، يعني في لاليمونطاسيون. منين غنجيبوهم؟ سي تري بيان. هاد كاينين من بين دوك العشرين اللي عارفين حنايا كاينين 8 اللي مهمين، يعني اسونسيال، خصنا ضروري ناكلهم في لا نوريتور. كاين تريبتوفان، ليزين، ميثيونين، فينيلالانين، تريونين، فالين، لوسين، ايزولوسين. سي تري بيان. كاينين واحد اخرين سومي انديسبونسبل، يعني شبه مهمه، اللي هما التيروزين كما تشوفوا معايا، السيستين. ولكن يمكن ليا علاش قلنا لهم سومي انديسبونسابل، يمكن لي نقادهم انطلاقا مناش؟ انطلاقا من الفينيلالانين، يعني التيروزين يعطيني الفينيلالانين يعطيني التيروزين، والميثيونين يعطيني السيستين. الا كليتي واحد بعدا يعطيك هذا، سي تري بيان. ولكن عند لونفون خصوصا الطفل الرضيع اللي باقي صغيور فعنده جوج لي زاسيد اميني خصو ضروري، يعني ميمكنليش يقادو لورغانيزم راسو. كاين لارجينين والغلوتامين. سي تري بيان. دونك لي زاسيد اميني الاخرين اللي من غير هادو شفنا فراه هما تيقادو من الجسم انطلاقا من شي حوايج اخرين دابا نعرفوهم ابخي. سي تري بيان تكونوا تمنا فهمتوا وحطوا هاد لانفورماسيون هادي. سي تري بيان. دابا بينا نشوفوا لوريجين دي زاسيد اميني منين تيجيوني. بطبيعة الحال حنا عارفين كو تيجيونا من لاليمونطاسيون، هي لاليمونطاسيون منين تيجيوني. سي تري بيان سو فورم ديالاش دي بوليمير، يعني بروتين. بوليمير هي بروتين كبار، بروتين فيها بزاف ديال لي زاسيد اميني. هادشي شفناه في الفيديو اللي قبل، تتكون بزاف ديال لي زاسيد اميني لاصقين بعضياتهم. المهم انت فاش تاكل شي قطعه ديال الكسكسو، المهم غتدخل معاك دي بروتين موجودين في اللحم اكسيتيرا. كاين لي دغوليز ديال هاد البروتين هادو تعطينا دي بيبتيد اي دي زاسيد اميني، يعني اذا تهرس داك البروتين يعطيك دي زاسيد اميني اي دي بيبتيد. علاش عطاك دي بيبتيد؟ دي بيبتيد هي دي زاسيد، يعني هي دي انشينومون ديال لي زاسيد اميني ما فايتين، يعني قل من 50 30 25 الى اخره. يعني ما هرستيش مزيان هذاك البروتين غيدوز ليستوما، غيتهرس تاني وغيعطيك دي بيبتيد بلو كورت. هيا فيها دوك فيها شي 6 ولا 8 لي زاسيد اميني لاصقين بعضياتهم. من بعد بيدوزو دوك لي بيبتيد لي بلو كورت بيدوزو لانتيستان وبالضبط لي سيلول ابيثيليال، وغيتقسمو تاني باش يعطينا دي زاسيد اميني دون لور سيتوبلازم. بيان سور هاد لي سيلول تيهرسو ليا هادوك لي بيبتيد. سي تري بيان. طيب هادشي طرا في لانتيستان. من بعد اش بيطرا؟ لانتيستان اللي فيه هاد لي سيلول بيعطيو لو سون للدم هادوك لي زاسيد اميني دوك لي بروتين اللي هرسو الطوما السيد اميني. سي تري بيان. دونك هادشي من تيجيونا سي تري، خصوصا هادوك اللي ما تيتقادوش، يعني بحال التريبتوفان. سي تري بيان. دابا بنا ندخلو للمعقول اللي هو الكاتابوليزم دي زاسيد اميني. قلنا في هاد الفيديو غنديرو لا بارتي الاولى فيها جوج الحوايج، ديكاربوكسيلاسيون اي لا ترانزاميناسيون. ديكاربوكسيلاسيون تنحيد سي او 2، ترانزاميناسيون فراه هي تنقل واحد ان اتش 3 بلس ولا ان اتش 2 فونكسيون امين. سي تري بيان. دونك نبداو بالديكاربوكسيلاسيون. فوالا ديكاربوكسيلاسيون يعني ازاله سميتو الموليكول de dioxyde de carbone, élimination de CO2. C'est une réaction irréversible. C'est une réaction irréversible. ما يمكنلكش ترجع للور، يعني صافي حيدتيه ما يمكنلكش تعاود تردو، ما يمكنش، امبوسيبل. permet la formation des amines. ملي تحيد انت CO2 في لي زاسيد اميني راه تيبقى عندك فيهم ان اتش 2 اللي هي فونكسيون امين. دونك
تيتسموا ديزامين اللي تيلعبوا واحد الدور مهم في الكور ديالنا، سورتو في يعني تيكونوا لنا لي زورمون تيلعبوا الدور ديال نوروميدياتور، تيخدموا في الدماغ ترانسميسيون دي سينيال الكتريك اي نيرفو، ميدياتور ايمونيتير برياكسيون ديال المناعه تيخدموا فيها حتى هما مزيان. كما تشوفوا معايا ار سي اش سي ان اش 2 سي او او اش، هذا سي ان اسيد اميني ولا امينو اسيد بحال حيدت منه لا فونكسيون اسيد مي بقى امين. كما تشوفوا معايا امين يعني فين هي ان اش 2 لاصقه مع لاسيد امينو ولكن بلس سي او 2 يعني حيدت سي او 2. كما تشوفوا معايا نديرو اكزومبل ديال لي اسيد اميني. غلوتامات اللي هو واحد الاسيد اميني مهم، او الجلوتامات حيدت منه سي او 2 هي بالاحمر كما تشوفوها، حيدت سي او 2 طارت طق بقات ان اش 2 هذاك الشويه هذا، وليت تسمى هذا اسيد الفا امينو بيتوريك. علاش تيتسمى غاما باردون غاما حيت الكربون حيدنا الكربون دونك بقى عندي الكربون، الكربون اللي تيتبع سميتو تيتسمى غاما، الفا تيتسمى غاما. دونك امينو حيت فيه فونكسيون امين، بيتوريك حيت كاين نضرب هاد لي كربون 1 2 3 4. سي تري بيان تما تكونوا فهمتوا. كاين عندي ليستيدين حيدت منو تا سي او 2 تعطيني ليستامين، سي تري بيان. تريبتوفان حيدت منو سميتو سي او 2 تا درت اوكسيداسيون زدت واحد او اش، دونك اش بيطرا غادي يعطيني السيروتونين 5 او اش تريبتامين، سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. هذا اكزومبل دونك ماشي شي حاجه مهمه، هو الجدول تيلخص لي هادشي كامل. هما لي زاسيد اميني اللي تنحيد منهم السي او 2 شاشعتوني. كاين تريبتوفان تاع السيروتونين سي ان نوروميدياتور، عرفنا شنو هما لي نوروميدياتور. اسيد غلوتاميك، ليستيدين، تيروزين يعني الادرينالين اللي هي الهرمون، الاسباراجين، بيتالانين، المهم كومبوزون دو كونستون دي كونزيم تيخدمو تيساعدو دي ديريكسيون فيزيولوجيك، التريون ايتترا. تعطينا فيتامين بي 12 اللي واحد الدور ديالها مهم في الكور ديالنا. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الديكاربوكسيلون، ساهله ما صعيباش بزاف. نتمنى تعقلوا على لا ماجوريتي نتاع اللي قديتو عليه، خصوصا هذا الاستيدين، التيروزين والسيستين كذلك والتريبتوفان. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي الديكاربوكسيلاسيون هادشي اللي فيها. فوالا ليطاب الثانيه دابا درنا الديكاربوكسيلاسيون ندوزو لا ترانزاميناسيون. تنترانسفيري واحد الفونكسيون امين ان اش 2 و ان اش 3 بلس ديما بلس عندك تنساو. المهم ديفينيسيون بعدا شناهي، لان مهمه نفهمو الديفينيسيون الاولى. لا ترانزاميناسيون est une réaction chimique مزيان ريفيرسيبل. هاد ريفيرسيبل تعقلوا عليها مهمه، هاد ريفيرسيبل حيت الديكاربوكسيلاسيون راه irréversible ولكن ترانزاميناسيون ريفيرسيبل. سي تري بيان. كي كونسيست ليشونج دي فونكسيون امينيه، هي تنبدل الامين تنقلو لبلاصه اخرى. فين تنقلو؟ دونك ان امين بريمير اونتر ان اسيد تنبدلو، كان فواحد لاسيد الفا اميني تنحطو في ان اسيد سيتو اسيد، في ان الفا سيتو اسيد باردون. دونك تنهز دابا نديرو مثال تفهمو مزيان. ناو ليكزومبل ديالي عندي واحد لاسيد الفا اميني 1 عقلوا على 1، عندي ان اش 3 بلس سي او او موان. فاش نكتب ان اش 3 بلس خصني ديما ندير سي او او موان، عندك دير سي او او اش غلط، خصك توازن سميتو الفونكسيون ديال الكومبوزي ديالنا. المهم في لي شارج عندي اسيد الفا اميني 1 بطبيعه الحال، فونكسيون اسيد فونكسيون امين تسمى اسيد حيت فونكسيون اسيد، امين حيت فونكسيون امين عندنا ار او اش باينه، وهذا الكربون الفا. سي تري بيان. زائد اش تنزيد مع ان اسيد الفا سيتونيك، اش نقصد بهادي ولا سيتو اسيد، ولكن كتبت اسيد هنا بلا ما كتب سيتو اسيد هنا. دونك اسيد فونكسيون اسيد الفا كربون الفا سيتونيك فونكسيون سيتون، في فونكسيون سيتون كما تشوف معايا سي او و ار بريم. سي تري بيان. انا غنهز هاد لا فونكسيون امين مع الكربون مع الاش وغنحطها بلاصه سي او كما تشوفوا معايا. هانتوما شوفوا معايا بالليمونين، هاد ار هادي هي بالليموني بقات هي سي او او موان بقات هي، ولكن هذا اسيد الفا سيتونيك 2 عطاني. غنهز هاد السي او وغنحطها بلاصه هادي، نشوف معايا هي حطيتها. دونك سي تري بيان، وهادي بدوره كامله غتجيو تحت هنايا. هاي كما تشوفوا معايا ان اش 3 هو ار بريم، هي ار بريم سي او موان سي او موان، والسي او تبدل جات بلاصتها اش سي ان اش 3 هي اس، ولا اسيد الفا اميني 2
سي تري بيان. دونك انا قديت واحد لاسيدامين. دونك هادي هي ترانزاميناسيون، تنقد ان السيداميني من اسيدامين اخر تنجمع مع شي حاجه اخرى. سي تري بيان. نبداو باول ترانزاميناسيون، يعني لا بروميير ترانزاميناسيون تطرا ليا تنقد فيها الجلوتامات. هي كاتاليزي باغ ان امينو ترانسفيراز. لونزيم اللي تدير ليا تنقل لي واحد الامين من واحد البلاصه اخرى تتسمى امينو ترانسفيراز. اتي ترمزو لها باتي. سيتوزوليك سبيسيفيك اونتيزول جلوتامات. تطرا هاد لا بروميير رياكسيون ديال ترانزاميناسيون في الانتستان، لي ميسكل والكبده ديال الليفر. المهم عندي ان اسيد الفا اميني بحال ليكزومبل اللي شفنا، ما عرفتش انا شنو، المهم اللي كان، المهم يكون فيه ان امين يعني اسيد زائد الالفا سيتوغلوتارات. فاش يفكركم هاد الالفا سيتوغلوتارات؟ درتو في السيكل دو كريبس. هذا سي ان انترميديير من السيكل دو كريبس. سيرو شوفو السيكل دو كريبس تا شرحته مزيان. المهم تنجمعهم ما بيناتهم وتيعطوني اش؟ يعطوني واحد السيدامين اللي هو الجلوتامات. ولكن اش تندير؟ ديما تنهز سي ان اش بلس مع اش و سي او تنبدل بلاصتهم. سي او تنهزها نحط بلاصه سي ان اش 3 بلس او اش. سي تري بيان. تشوفوا معايا ها هي، شوفوا معايا اسيد الفا اميني ار هي سي او او موان، ها سي او او موان بقات هي، ولكن سي ان اش 3 ولات عندي اش، يعني ولات سي او اللي ولات لي. ها هي سي او. سي تري بيان. en fonction سيتون. دونك هذا ولا تسمى الفا سيتو اسيد زائد غنهز. قلنا هاد ان اش 3 بلس سي اش غنحطها بلاصه سي او. ها هي حطيتها بلاصه سي او، عطاني الجلوتامات اللي هو سي ان اسيد اميني. سي تري بيان. دونك هادي هكا تنقاد لي زاسيد اميني. سي تري بيان. دابا غنديرو تاني رياكسيون ديال ترانزاميناسيون تطرا او نيفو دو فوا، يعني الكبده. سي تري بيان. الجلوتامات هو اللي قديت، دونك هو اللي تولي تعطيني هاد الفونكسيون اميني، يعني تنوتيليزيوه هو احسن. زائد اش؟ زائد لوكزالو اسيتات. لوكزالو اسيتات تا هو سيت ان كومبوزي من ليست انترميديير باردون من السيكل دو كريبس. لوكزالو اسيتات فيه اون فونكسيون سيتون كيما تشوفوا معايا سي او هي، وانا عندي ان ديما ان اش 3 بلس سي اش. دونك تيتبادلوا البلايص، سي او تتبدل مع ان اش 3 بلس افيك سي او اش، سي اش باردون. المهم كما تشوفوا معايا ها هي تبدلات، ولات بلاصه هاد كما تشوفوا معايا هنايا سي او طارت وجات بلاصتها سي ان اش 3 بلس اش. كما تشوفوا معايا سي ان اش 3 بلس اش بقات سي او في الكزالو اسيتات هي سي او او، بقات هي سي اش 2 سي اش 2 سي او او موان، بقات هي عطاني لا سبارتات سي تاع سيداميني بيان سور. هنا في الجليتامات البيبي تبدل بتجي فيه الفونكسيون سيتون، هي جات بلاصتو فونكسيون بلاصتك ان اش 3 بلس، ولا عطاني لا فاسيتو جليتار. وراه لا رياكسيون ايريفيرسيبل، يعني الا مشيت من اليسار لليمين غادي خصني واحد لونزيم سميتها ا اس ا تي اللي هي اسبارتات. نشوفوا معايا مكتبه اسبارتات امينو ترانسفيراز، يعني تنترونسفيري واحد لامين باش نقاد لاسبارتات. جيت من اليمين لليسار راه تنقاد تيخصني اون انزيم اللي هي الجلوتامات اوكزالو اسيتات ترانسفيراز. ديما زيد ترانسفيراز اللي هي لونزيم تدير لي هادشي. سي تري بيان. دونك هادي او نيفو دي فوا. كاين عندي تاني الثانيه الاخرى باقيين في الرياكسيون الثانيه نيت او نيفو دي ميسكل. هنا ميسكل سكوليتيك اي كاردياك، يعني دي سكوليت رجلين اليدين سيتيرا، اي كاردياك القلب، اي الانتستان. الانتستان فيه ميسكل اسحب لكم. المهم عندي الجلوتامات ديما حيت تعطينا 10 بلس بيريفات زائد البيريفات، يعني السي او ديال البيريفات بتبدل باش تجي بلاصتها ان اش 3 بلس سي اش. ساهله بحال قبيله كما شفنا، بتعطيني لالانين ستاناسيداميني، وهاد الجلوتامات يتبدل جات في بلاصتو سي او لا الفاسيتو جلوتار ديما بقات عليها الفاسيتو جلوتار. المهم ها هو اللي قديتو. يمكن ليا سون دي رياكسيون ريفيرسيبل، يمكن نمشي لليسار وفي اليمين. الا مشيت في اليسار بتخصني ا ال تي سي انزيم اخرى اللي هي الانين امينو ترانسفيراز، وانا مشيت من اليمين لليسار بخصني جي بي تي اللي هي الجلوتامات بيروفات ترانسفيراز. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا، هاد الحوايج ساهلين هادشي. سي تري بيان. اخر حاجه هي لا غومارك. هاد لا غومارك هادي مهمه. دونك سالينا ترانزاميناسيون، ولكن خصني جوج الحوايج باش نكون ساليته 100%. شنو هما جوج الحوايج اللي هما هاد جوج؟ ترانزاميناسيون كومون ا توت لي زاسيد اميني سوف لا ليزين. كاع لي زاسيد اميني تطرا ليهم لا ترانزاميناسيون الا الليزين. هاد لاسيد اميني هاد اللي سميتو الليزين ما حس براسو ولا فيه شي كبر
هو ما تيديرش الترانزاميناسيون، ما قابلش عليها. وكذلك واحد المعلومة أخرى، واحد لا remarque أخرى que la transamination nécessite un coenzyme اللي هو السيروت اللي هو الفيتامين B6 pardon phosphate de peroxydal. كاع دوك لي رياكسيون اللي شفنا ديال الترانزاميناسيون تيرسوم دي زامينوترانسفيراز اللي هي لونزيم، مي تيرسوم السيروت باش يكملو اللي هو الكوانزيم فيتامين B6. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. الى اللي في بارتي 2 اللي غنديرو في الفيديو الجاي ان شاء الله، اللي غنديرو فيها ديزاميناسيون اي ديزاميداسيون.